دير بحال هكا، على اني ماشي مشكل. عادي، ربي بغاك تبقى في المغرب، كان غطرى لك شي حاجة في طاليان. الحمد لله. سير خذ واحد جوج ركعات، دير جوج ركعات لله سبحانه وتعالى وسجد ليه وقول له شكرا على هاد النعمة اللي عطيتيني، حيت ربي كانت غطرى لك شي حاجة في طاليان. ولكن اختي خديجه، حتى الذنوب ديالو، ديال هذوك الناس اللي جلسوا يهضروا في ظهره ويديروا له المشاكل، راه ذنوبو ما تخرج لهمش طريفه، لانه حتى هو حقه عند ربي، راه انسان. الله يخليك، كمل على نزار، عادي. هي لعبات معايا لعب كبير، هي انا ماشي ديالو اصلا، خاصني نبدا نخدم، خاص تكون داير ليا شي حاجة خايبة اللي بغات دير. ما عرفت، دارت معايا واحد اللعب خايب خايب خايب، ولكن ماشي مشكل، ماشي مشكل. بنادم قالها لي، قسما بالله الا ضرب 60. نزار، اللعب اللي لعبته هي غنلعبوه كبار منها، وبالمهل يتكلم الرجال. غيتسنى نزار، اللي ما عنده سيدو عنده لله. كاين الله، كاين الله دابا. صافي، ربي كبير. صافي، حنا داكشي اللي غنديرو من تحت لتحت، حتى واحد ما يعرفو. شوف نزار، اللي عنده باب وحده الله يسدها عليه. عليه. خطر على ولادها. بغيت نعرف غير حاجة وحده، علاش زعما دارت لي انا خطر عليها وخطر على ولادها؟ واش ما كتخافش؟ دابا نزار، عقل على انت، عقل على النهار اللي كانت هي غادا فيها ولا الليلة اللي قبل منها، كانت هي وولدها، وولدها كان كيهضر معاك في التليفون ولا كيهضر معاك جالس معاك، هذيك ال live تجبدوا لينا. راه غنجبد، شوفي. اخوان. راه كاين شي حوايج كبار من هادو، راه شي فيديوهات كتعرف هي بفمها كتقول ولدي ما عمرو دار لي شي حاجه، ما عمرو ضربو، ما عمرو خرج فيه حتى عينيه. صافي صافي، غنجبد هادشي، صافي جبدهم. حقاش هي ماشي زعما شي لو كان غير حبست لي الفيزا نقدر نتفاهم، نقول السيده دارت لي ما مشيش للطاليان بخطره، دارت لي خطر على ولادها، وكان ما فهمتش علاش دارت لي بحال هكا. والقرار قالها لي تحط غير اليوم في المحكمه، راه الورقة فيها المحكمه. OK، يعني الفيزا قالها لي السيد، قال لي شكون صبرتي غير سيمانه وشديتي ال passeport ديالك، ما كانش غدير ديك الكروه ديك الساعه. قال لي القرار جا من المحكمة اليوم. ولكن شوف، هي كانت بلانيه على هادشي. في اخير نيت الشيء لو كان كاع مشيت على طريقه كانت تبقى مقيده عليا حياتي كاملة. بدات هي فرهنات على المستوى ديالها، ما بقى حتى شي واحد غادي يثيق فيها. المهم عرفتي كي ولات كتبان ليا، اقسم بالله العلي العظيم، شي نقول واحد القضية، اقسم بالله الا انا اللي قلبي زوين، شي رغم انني كنعاير وكنسب، انا اللي قلبي زوين. نهار فاش خرجت من الحبس عطيت عهد بيني وبين الله سبحانه وتعالى ما غنرجعش مع هاد السيد هذا. وجات، شو بغيت نعرف انا المغاربة واش كينساو؟ انا خارج من الحبس يلاه، موحش والديا وموحش السيفيل وموحش الحريه، جاية من الطاليان حتى للمغرب. والله لا طلقتك، اني قديت لك الوراق، انا ما بغيتكش تبقى معايا، انا بقيتي فيا انت بغيتي نديك. كتهضر بواحد الطريقة تقدر تقول السيدة ما تملمش البيض، ما عرفتش كيقولوا لها. تقدر على دجاجتها يا. سيدي دابا شنو خرج منها؟ دارتني انا خطير، دارتني انا خطير. والله هي تنمشي معاها بعيد بالرب، ياك مي تسحب لها انا يدي مربوطين ولا شي حاجة. الله يفات كنا كنمثلوا، انت كنتي كتقولي لي هضر وانا كنهضر، على ذكر انني كنقيس لك ولدك، انت بفمك اعترفتي بانني انا عمرني قصدت ولدك. كيف ما طيحتي عليا هاد الباطل ودرتيني باغي نحوي لك ولدك، انا غنوريك. صافي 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 صافي. نزار، قول حسبي الله ونعم الوكيل فيها وفيهم كاملين. هاد الناس راه والله ما غتخرج طريقه عندها الصراحه، وراه باقي عندك الحل، راه كاين استئناف وخصك تدافع على راسك، وكاينين الناس غنوقفوا معاك حنا كاملين ان شاء الله، وغيكون غير الخير، وحسبي الله ونعم الوكيل. على الا عندك ال compte ديالك privé ما نقدرش نطلعك، انا خصني با اللي نطلعك. بما ان القضية وصلت للمحكمة. Privé سعيد، privé وارجع. هذه مراتي. ولا رجعي. هذه مراتي ضارب معاها. لا، حيدي ال privé ورجعي. انا كنضارب وكنسبها كتسبني، ما نقدرش زعما نطيح عليها البطل ولا نقول كتبيع الغبرة ولا شي حاجة. سيدي كيفاش تخيلتها؟ كيفاش تخيلتها؟ عرفتي شنو؟ عقلي ما بغاش يتقبلها. نزار تشجع راك قوي، ما جديدة في حياتك. انا غنهضر بحال هكا، انا راه ما كنبكيش، راه تشديت في نزار، الحبس. أنا غتبكيش، أنت راجل. من نزلت في عيني. نزار، هادي. غير واحد السؤال، عندك l'adresse ديال دارها طاليان؟ Bien sûr، عندي l'adresse ديال دار. صافي سير، صافي تنذاكروا من بعد. تنهضر. نزار. نعم. نزار. نعم فيروز. فيروز هذه. Ça va، راني كنت دايرة mute، كتصيقه، ما دير في راسك والو، ربي كبيره. هادشي اللي قلت له. ربي غيخلص الجميع. يا خير. هذا تاع التخويره جاتك من داك مهدوم الفم تاع فرنسا، هذاك امي لطيفة عمي نور الدين، راه هو اللي خول على داك.